ديشوف هاي الدراجة معروفة من شكلها، double light، هذا ال light وهذا ال light. اذا اللي يطلع رون خلي يغمض عيونه، يطفر وين ما يريد، لان هاي الدراجة اذا شفتها وطلعت رون او رمشت، وهاي تشوفه اذا رمشت فهذا حاضر. طبعا خليه ايه، شوفوا. واضافة الى هذا ناصي مع رماش مع عالي مع رماش. فنصيحة لله لحد يطلع رون، ترى هاي حاضرة، اي واحد يشوفه رون بالعمارة خليه يطفر، لان راح يشتغل عليه ترميش ويا الهورن، يعني اثولك اثولك والله ما تقدر لي. ايش سويت؟ شنو لايتك؟ تغلط مرة مرتين، خصوصا مطعم جلال تبلع مالك، واكثر مطاعم التوصيل مطعم الجندول اعتقد هيج، مطعم جلال اعتقد الدفرع وين جسر المظاهرات اللي تصير بيه مظاهرات، يعني كل مظاهرات تصير بيه هذا. انتبه لعمالك. لا لازم شليبه، هو لو لازم شليبه لو مطعم جلال، انا خربط بيه التوصيل. هي شنو؟ جنطة صفرة اللي وراها هذم هذول، ذول انتبه عليهم ترى اذونه، قاعد يطلع رون يدعم يطخ، وخصوصا انت يعني شايفه ستة انت قاعد تمشي تخبط سكليتر نازل الجسر ما يوغوسلاف. هاي ثالث مرة ما ادري ثاني مرة. طبعا صديقي الوالد قبل ايام مات، الله يرحمه، توفى بحادث. شلون؟ طالع بتقاطع ممكن واصل نص التقاطع وجاي ابو ايرانية داخل بيه، يعني هو واصل للنص وابو الايرانية طق، هو حتى دراجته بطة ما ادري شنو نوع، لا يمكن بيجي، المهم يعني دعم بسببها. فدير بالكم ترى قاعد تصير حوادث مميتة بسبب الرون وبسبب السرعة. فأنا أصلا أمشي، ما أقول لك لا تمشي، امشي ايش قد ما ايش قد ما تريد. خلي يقول ها والله أنا أحب السرعة ما أدري شنو، اطلع روح ولي، بس طبك مرض إذا متت. بس الناس شلون؟ الناس أصلا حتى أنا أفكر أقول أنا إذا صار علي شيء يطبني مرض، بس هذا إذا عنده عائلة أو عنده أحد شلون؟ شلون إذا يعني هم همين هو اللي معيشهم، هو اللي يوكلهم، هو يعني كل شيء إلهم. زين شلون إذا مات؟ فأنت يطبك مرض و60 مرض و1000 مرض، اندعم ادعم تفلش خلي يغلطون عليك، بس لا تأذي الناس. المهم المطاعم انتبهوا لعمالكم، ترى نصها قاعد تطلع رون وتسبب حوادث مخيفة. يعني قاعد يجيك بسكل سرعته، لا خصوصا خليني ارجع لكم، خليني اكمل. مقبض سكليتر، مقبض سكليتر دايس، هو يجيك رون ويعبر هيك مسافة من هذا من هنا لهنا، هاي الفرق المسافة، هيك المسافة، يعني هيك يعبر. يعني إذا يعني بحيث مرة ما خصوصا أهل التكاتك على مود السدارة، أهل الدراجات على مود السدارة، خصوصا التكاتك على الكروة، وأهل الدراجات همين على الاستدارة. يعني هو الفرع إذا تفتر ما راح تتأخر 5 دقائق 10 دقائق، أحسن لك ولا تموت، مو أحسن. هسه تسمعونا شوي ليش هيك يعني قاعد تصير حوادث مخيفة، يعني كلش. يعني إذا خصوصا هسه قبل أيام صار حادث ستوتة، مرة ورجال صاعدين ما أعرف يقولون يعني ولد شاب يمكن ما أدري، يم مستشفى دجلة الأهلي، سوى هسه من طالع على حي الحسين، أهل العمارة يفتهمون، من طالع على حي الحسين أو المجسر مال شهداء صلاة الجمعة، هو لو إيه هو مو المهم هو المجسر يعني، تقاطع هذا يوديك من تطلع من جوا اكو تقاطع او فلكة تفرها وتطلع الترفيهية. هناك. قبلها يم المستشفى. هاي المستشفى اكو هنا من ناس تداره ابو الستوتة جمنا وجابوا اللاند كروز. هو اكو منها هيج طريق ولاند كروز جاي عدل طالع مستوى طالع من الشارع ودايس لها ووجهه بوجه ابو الستوتة. والله اللي ما يصدق خليه يدخل على اخبار المجر الكبير نيوز واخبار ميسان نيوز يشوف الفيديو، وانا اذا لقيت هسه راح انشره، اذا قدرت اسحبه انشره. دعمهم دعمه المرة هو عبر الاستدارة بمسافة يمكن 50 متر او اقل او اكثر. المرة رجعت على الرصيف. هسه مو هاي اكو هنا هذا هيك مفتوح، يعني هو تم شلون هاي منها مسدود ومنها مسدود، انت تعبر منها. المرة رجعت على هذا الرصيف، راسها انطق بالرصيف. اسمها يمكن اعتقد الحاجة ام علي بحي القاهرة، لان هي القطعة موجودة يمكن الها. اذا عايشة الله يحفظها، واذا ميتة الله يرحمها. فالولد يقولون هم من قطمة رجليه، وابو اللي عنده قرص هو راح يتحمل الخسارة لان ماتوا بسبب هاي. فالاصح لازم يدفع كفارة او دية يسموها، ما ادري يقولون 12 مليون، يعني مو الاهل الميت يدفع، الاهل الميت والميت يدفع، هي يعني بالدين عندنا الاسلامي يدفع دية المؤسسة او شيء، يعني المهم يشارك. فانتبهوا من الرون، وانت السايق هم انتبه، انت حتى لو صح يجيك مطي، ما اقول لكم مع احترامي، انت تطلع رون انت مطي، اللي يطلع رون مطي، ماكو غير حكاية، الرون مطي. تمام شباب، تحياتكم، مع السلامة. طبعا هذا اذية لاهل الرون، والله لو هسه مع الاسف ما اقدر شاد الهورن، عيب من الناس. بس شوف هذا ناصي طقت لك، هذا ناصي طقت لك، ناصي عالي، ناصي طبعا. تحياتي ومع السلامة، انتظرون فيديوهات جديدة. آسف على الانقطاع، صار لي شهرين. تحياتي.